بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. باج 49 صفحة 49 كتاب اللغة الفرنسية. Je m'entraîne أي أنا أتدرب. Bonne fête. Je t'aime maman. Bonne fête يا عيد سعيد. Je t'aime maman أنا أحبك أمي. Bonne année عام سعيد. هنا عام سعيد. bonheur معناتها السعادة. bonne santé صحة جيدة. grand-mère جدتي. le 12 janvier لي أو يعني اقرأ بصوت مرتفع. le 12 janvier 12 janvier c'est le nouvel an أمازيغ، يعني يكون العام الجديد الأمازيغي. nous fêtons يناير en classe، نحن نحتفل بيناير في القسم. mon vœu est bonne année، يعني أمنيتي تكون عام سعيد. premièrement lis la liste des vœux et réponds quand est-ce que tu écris ces vœux. معناتها قالك اقرأ هذه القائمة تاع لي فو تاع التمنيات اي ريبون واجب. متى تكتب أي متى أنت أو أنت تكتب هذه التمنيات أو الأمنيات. سي لا فيت دي مير، هذه مناسبة. سي لا فيت دي مير هي عيد الأمهات. واش نقولوا في هذه المناسبة؟ نقولوا بون فيت أي عيد سعيد. جو تيم مامان أحبك أمي. سي لا فيت فراغ. بون سونتي غران-مير، هنا المناسبة هذه سي غران-مير تاع الجدة. بون سونتي هي صحة جيدة للجدة، دونك المناسبة تكون سي لا فيت دي غران-مير. عليك غران-مير مير اس لا فيت باسكو كاين دي. هاد دي يرمز انه الكلمه هذه تكتب بصيغه الجمع. وهنايا هذه معلومه، مير هذا اللي خدا الاس على فان. غران قاعد هو على باسكو سي ان نون كومبوزي، اسم مركب عنده زوج كلمات. دونك هذا الاسم المركب الاس في البلوريال هذا اللي ياخذ الاس، هذا يقعد هو. سي لا فيت بون فيت عيد سعيد. نقولوا نعطوا مثال سي لا فيت دو العيد، يعني سي الحفلة تاع عيد الفطر او عيد الاضحى. نقولوا بون فيت عيد سعيد. سي لا فيت دو لان ولا دو نوفيل ان. سي لا فيت نكتبوا دو نوفيل متى عام جديد. وش نقول في هذه المناسبة؟ بون اني متى عام سعيد. سي لا فيت هنا جوايوز انيفرسير. هادوما سو سون دي زيكسبرسيون، معناتها جمل نستعملوهم في المناسبات. سي لا فيت دانيفرسير هي عيد. هنا سي لا فيت دانيفرسير، نكتبو هنا d'anniversaire. دونك واش هي الجملة اللي نقولوها في هذه المناسبة؟ نقولوا جوايوز انيفرسير أي عيد سعيد. جوايوز انيفرسير عيد ميلاد سعيد. Voilà. Deuxièmement, réécris les verbes soulignés en nom avec âge. واش معناتها؟ معناتها عاود كتب هاد الأفعال هاد المسطرة، أو عطالك الأفعال المسطرة هادو تعاود تكتبهم en nom، يعني تبدلهم بالاسم. هنا فعل انت تردو اسم، وباش تردو اسم لازم تنحي الاو ار، هذا الاو ار، ودير هاد الاج
اج في بلاصة ال ار دير اج اللي قلنا هو سوفيكس. بون نقراو الجملة. pour la fête Amira aime nettoyer la maison. قالك للحفلة أميرة تحب تنظيف nettoyer هو فعل تحب تنظف المنزل. هذا كي نردوه اسم يولي نيتواياج. هنا نيتواياج هاوليك اج نيتواياج نحينا الاو ار هاوليك نحينا الاو ار درنا اج في مكان الاو ار. نشوفوا هنا كي نحي الاو ار كي ندير هنا اج يولي نيتواياج نيتواياج هاوليك نيتواياج. دونك الجملة كيفاش تولي pour la fête للحفلة أميرة تحب تحب فعل لو نيتواياج تنظيف de la maison أي تنظيف المنزل. هذا هو هذا اسم هذا c'est un nom و nettoyer avec er à la fin هذا c'est un verbe هذا فعل. دونك باش نردو الفعل يولي اسم نحو الاو ار نديرو اج في مكان الاو ار يولي نيتواياج. Elle adore dresser les jolies assiettes. هنا dresser كيما قلنا نحو الاو ار نديرو اج يولي لو dressage. هنا dressage. Elle adore le dressage des jolies assiettes. dresser معناتها ترتيب ترتب. 3. Complète le texte. J'offre une carte de vœux à mon meilleur ami Salim. Bon, allez, complète le texte. Maintenant, imla النص. Je donne une autre carte de vœux à ma à mon meilleur, c'est le masculin. Mon meilleur ami Salim. هذا كاع هو راهو في صيغة المذكر masculin. حنا باش نردو féminin مؤنث. Je donne une autre carte de vœux à ma meilleure amie Samira. Salim est content. Samira est contente aussi. Contente aussi. Bon, نعاودو. J'offre une carte de vœux à mon meilleur ami Salim. هنا déjà كاين مو هذا واش قلنا c'est un pronom possessif. pronom possessif هذا يمشي مع المذكر. mon meilleur راهو بلا الاو دونك هذا مذكر. à mon meilleur ami سليم هو اسم مذكر صافي نديرو mon meilleur sans e ami sans e. هذه صيغة المذكر. أما صيغة المؤنث هنا je donne une autre carte de vœux à ma. هذه تاني تما ترمز انه هادو راهو في صيغة المؤنث. باش نحولوا الى صيغة المؤنث واش نديرو ميور نزيدو الاو هنا باش تولي مؤنث. هذه امي راهي او هنا امي سون او في الماسكولين و امي افيك او في الفيمينين. سميرة اسم مؤنث. هاي زعما كيفاش يعني نعرفوا بليك مؤنث نديرو ما ميور او امي او. هادو كاع صيغه المؤنث اللي طابق مع اسم سميرة. هي بنت اي مؤنث عامه مؤنث.
وهنا المذكر amant mon meilleur sans e ami sans e Salim. وهنا Salim est content donc Samira est contente e elle est contente aussi نزيدو ال e في المؤنث. هنا كيقول لكم زعما في الامتحان بدلوا الجمله هذه من صيغه المذكر او تحولوها الى صيغه المؤنث. نتوما عليكم ديروا الاو على فان في لي نون ولا لي زادجيكتيف ديروا الاو. وهاد لي برونون بوسيسيف في المذكر يكون مون سون طون، في المؤنث يكون ما تا سا. هذيك هنا في المؤنث راهي ما، في المذكر راهو mon. Remplace le sujet par le pronom il، يعني عوض السوجي اللي هو الفاعل بالضمير il. L'immeuble est propre، قولوا l'immeuble c'est un nom masculin، نديرو le pronom اللي يحل محل l'immeuble هو il parce que c'est un nom masculin l'immeuble. Le jardin le، هنا نعرفو كي نشوفو لو متى هذا اسم مذكر. le jardin نديرو il est couvert de neige. le melon نديرو il. هنا le est mon fruit préféré. l'enfant هذا الولد l'enfant نديرو il aime les bonbons. وهنا l'enfant L apostrophe على باسكو هو يتكتب هكا لو enfant. هنا لو enfant باش تسهل عملية النطق. واش هما تسمى في اللغة الفرنسية واش داروا نحاو هاد الاو باسكو voyelle باش ils vont garder une voyelle une seule voyelle. واش يديروا ينحو هذه يعوضوها بالابوستروف باش تولي لونفون. دايوغ في النطق كي نقولوا لو انفون شغل تجي صعيبه، مي كي نقولوا لونفون تجي سهله. فوالا هذا هو حل صفحه 49 مع الشرح. بنقركم الى الصفحات اللي جايين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.